هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معي في فيديو جديد وفي أخبار الكيبوب لهذا اليوم. قبل ما أبدأ الفيديو كالعادة ما تنسوش تصويت لجانكوك على فيماس. التصويت بيكون مضاعف على موقع فيماس من الساعة 8 للساعة 9 مساء بتوقيت السعودية، فحاولوا تصوتوا بجميع حساباتكم لأغنية 7 في الفئات المرشحة اللي هي أفضل أغنية كيبوب وأفضل تعاون، وكتفوا التصويت وانشروا بين كل جروبات الأرمي. كشفت الفنانة كيم مينها عن كيف انتهى بها الأمر بمشاركة البطولة مع نمجون في الفيديو الموسيقي لأغنية Come Back to Me في مقابلتها مع إيتالك. سألوها: كان من الرائع مشاهدتك في الفيديو الموسيقي مؤخرا، لقد ظهرت في الفيديو الموسيقي لأريم، كيف حدث ذلك؟ قالت: حسنا، المخرج سون جيلي هو من أخرج الفيديو الموسيقي، وقد اجتمعنا اجتماعا عاما قبل بضعة أشهر، وحدثني قليلا عن الفيديو الموسيقي وأخبرني عن رغبته بالعمل معي في الفيديو الموسيقي، وهكذا كيف بدأ الأمر. تجاوزت أغنية ليسا وروزاليا التعاون يانيو من حجز 50 مليون استماع على مخطط اليوتيوب، وقفزت الأغنية 21 مركز لتصل إلى المركز 97 عبر مخطط شازام العالمي، وأيضا قفزت 62 مركز حتى وصلت إلى المركز 129 في أفضل 2000 أغنية على التيك توك. حصلت أغنية All Eyes on Me لجيسو على الشهادة الذهبية لبيع 20,000 وحدة في البرازيل. ليسا وروزاليا حدثوا بعدة فيديوهات لهم مع بعض على التيك توك، فيها كانت روزاليا بتعلم الإسبانية لليسا. المهم كتير فيديوهات هم مع بعض. تم الإفراج عن الحلقة الخامسة من الجزء الثالث لبرنامج توايس ديت مع كل من جون هيون وجيهيو. الملابس اللي ارتدتها تزويو تبع غوتشي في تحدي أغنية سيدات لفرقة انمكس باعت بالكامل من الموقع الرسمي لغوتشي، وصارت سولد اوت بعد نشر الفيديو التحدي. نشر شيومين عضو اكسو فلوج جديد على قناته: تحديث انستغرام دينجو ميوزك مع بيكهيون، تحديث انستغرام نتفليكس مع تشانيول، تحديث العلامة التجارية كومبوس كوفي بملصق جديد لتاهيونغ. هذو هم مراكز أغاني أعضاء بي تي اس المنفردة عبر مخطط سبوتيفاي العالمي اليومي. أتمنى أن الكل يستخدم قوائمه ويركزوا بالستريم، لأنه أغنية جيمين هو احتلت المركز الثالث، يعني تراجعت بمركزين. ونزلوا كتير إصدارات جديدة اليوم، وأغاني الأعضاء بي تي اس في المخطط في خطر، فحاولوا أنكم تشغلوا قوائمكم مركزة على الأغاني وستريم لحتى ما يطلعوا من المخطط. هادو مراكز بي تي اس جيمين وجانكوك عبر مخطط سبوتيفاي العالمي اليومي. وفقا لشركة أوبر اتش كيو، وهي شركة لتحليل البيانات، فإن جين يعتبر الفنان الكوري الذكر الأعلى تكلفة أو الأعلى قيمة، حيث تبلغ تكلفة المنشور الواحد على حسابه في الإنستغرام 292 ألف دولار. تجاوز يونغي حاجز 3.6 مليار استماع عبر صفحاتها الرسمية عبر سبوتيفاي باسم أغوست دي وشوغا، وهو ثالث فنان كيبوب منفرد حقق هذا الإنجاز في المنصة. تجاوز ألبوم نمجون RBWP حاجز 245 مليون استماع عبر سبوتيفاي. تم الإفراج عن الحلقة الثانية من برنامج وان كيتس روم مع لينو عضو ستريكيتس وسوار ستاي للوحات الأعضاء استعدادا لجولة ستريكيتس العالمية الثالثة ابتداء في سيول بقبة كيسبو. حصل ألبوم جيمين ميوز على شهادة الرياج الذهبية، وذلك بعد شحن أكثر من 100,000 نسخة منه في اليابان، وهو ألبومه الثاني الذي حصل على الشهادة المذكورة في البلاد. حصلت أغنية دريمرز لجانكوك على الشهادة الذهبية لبيع أكثر من 20,000 وحدة منها في البرازيل، وهي أول شهادة حصل عليها في البلاد المذكورة. واحد شخص مجند نزل بوست فيه ستوري فيه صورة للجين كمان اللي زارهم جين البارحة، وكتب: تعال لزيارتنا مرة أخرى. الجين سمح للجنود بشراء الطعام من بي اكس. بي اكس هو متجر صغير بالوحدة، لكن ما يقدروش انهم المتدربين انهم يستخدموه او يشتروا منه لانه غالي، فهو قام بشراء الطعام من بي اكس باستخدام بطاقة ائتمان باسم كيم سوك جين. فوحدة الجين كانوا قالوا انهم بيروحوا لهذا المتجر يوم الخميس والاحد فقط، لكن جين بما انه كان مساعد وقتها وهو الغني فيهم، فكان يقدر يروح طول الوقت، يعني اي ساعة بيروح يشتري من هناك. نشر يوجو
ينشرون صديق يونغي اللي هو الدي جي صورة لخبر عودة أغنية يونغي سنوز إلى مخطط بيلبورد العالمي لمبيعات الأغاني الرقمية هذا الأسبوع عبر حسابه وقناته بالإنستغرام. احتلت أغنية بولار نايت ليونغي المراكز الأعلى لأغاني الآسيوية على الآيتونز الدول الأوروبية. ألبوم ديدي تجاوز حاجز 963 مليون وديتو حاجز 977 مليون. الألبومات الاثنين قربوا للمليار، فخليتكم قوائم ستريم على قناة الواتساب، فحاولوا تعملوا ستريم لنوصلهم للمليار، وهيك حيكون رد الآرمي على الصحافة وعلى المرضى. تجاوز ألبوم بروف حاجز 15 مليار استماع على منصة سبوتيفاي، وهو أول ألبوم في التاريخ الكيبوب من يفعل هذا. ذكرت الممثلة آن أون جين هاني في أحدث مقابلة لها مع دبليو كوريا، سألوها هل كنت تعبرين عن إعجابك بشخص ما مؤخرا، وقالت فام هاني ستنقذ العالم، اللي هي هاني تبع نيوجينز، هاني تبع نيوجينز ستنقذ العالم. لا تعليق. تم تضمين اسم جونكوك ضمن قائمة أبرز ذكور البوب عبر جوجل. مشروع قواعد المعجبين جونكوك إعلانات يوم ميلاده على جدران شركة هايب من 16 أغسطس حتى 1 سبتمبر اللي هو عيد ميلاده. تجاوزت لاف مي أجين حاجز 765 مليون استماع عبر منصة سبوتيفاي. سلو دانسينج تجاوزت 410 مليون، وأغنية فران تجاوزت حاجز 310 مليون استماع عبر المنصة. وفقا لمؤشرات منصة جوجل فإن تايهيونغ هو الأيدول الأكثر بحثا مع ذروة 100% في جميع أنحاء العالم خلال 4 ساعات الماضية. عاود غلاف تايهيونغ من مجلة هاربرز بازار دخول موقع كيتوان فور يو للمحتوى الكوري محتلا المركز 23. تعرض سلسلة متاجر الصحة والجمال رقم 1 في كوريا لوحات إعلانية رقمية لجونكوك بمناسبة يوم ميلاده القادم. تمتلك أوليف يونغ نسبة 80% من السوق المحلي ومتاجرها المنتشرة في جميع أنحاء العالم. ذكرت إحدى المعجبين الصينيين أن رحلتها العائلية العام الماضي كانت بنفس فترة تصوير برنامج أريو شور، وبينما كانت تشاهد مقاطع الفيديو التي كانت قد صورتها في ذلك الوقت اكتشفت أنها صورت جونكوك عن طريق الخطأ، فهي ساعتها ما عرفتش أنه جونكوك، وبعدين لما شافت الصور ونزل البرنامج عرفت. بخصوص مستجدات حول قضية سوجانغ اللي هي قناة اليوتيوب وتايكوك، حقولها لكم في الفيديو اللي بعده. بخصوص قضية يونغي هو حاليا في التحقيق، لما يخلص حقول لكم الملخص في الفيديو اللي بعده. كتفوا ستريم لأعداء بي تي اس، كتفوا ستريم ليونغي، فعلوا الهاشتاجات، نزلتها لكم على المنتدى، نزلتها لكم على الجروبات، نزلتها لكم في كل مكان، على الفيسبوك، على الانستغرام، على الواتساب. شرحت أكثر من مرة، نزلت في كل مكان. أتمنى أنه فكرتي تكون وصلت وأنكم تعملوا، لأني بشوف أنه نص القناة ما شاء الله، مو نص لكن في اللي بيشوف واللي بينشر واللي بيشوف صور واللي بينشر لينكات واللي بيتكلم عن قنوات. المهم أنا قلت لكم في فيديو تبع قبل البارحة شو لازم نسوي. كمان ما تنسوش التصويت لجونكوك. وهنا ينتهي الفيديو، نلتقي في فيديو جديد. باي باي.